رح نفتح ونشوف شو وصلنا من Boss Slimes. Bossy Slime. يلا، شو اسمه يا منى؟ Bossy Slime. اوه. هاي السلايم. ماما، أي واحدة أفتح أول؟ ال gold. Okay. Wow، منى كتير بتحب السلايم. Amazing، 10 out of 10. Okay يا منى، افتحي كمان واحدة. Okay، أي واحدة بابا؟ Okay. Wow. Wow. هاي. مثل boba tea. كتير حلوة. ماما، انتي العبي فيه. امسكيها. ماما، انتي العبي. أوه. It matches your nails. شوفي لونه. Wow، هذا كتير حلو. We will show you them after we finish our اوه، Oreo. Oreo. هاي Coke slime. Oh wait. Wow، M&M. شو ماما؟ كمان؟ هاي cookie، Oreo. Cookie، Oreo. Boba، mermaid. Wow. Berry، pineapple، وهاي كوك. منى، انتي فتحتيهم قبلي؟ No. منى، منى خربتهم وخربت شكلهم قبل ما نفرجيكم ماما، اياهم. شوفي. Wow، كوكاكولا، كتير حلوين هدول السلايم. شو كمان نوع ما وريتيني؟ ايه. افتحي هاي. هاي. شو هاي؟ هاي sprinkles. اوه. مني. Wow، واكثر وحدة حبيتي يا منى؟ كلهم أحلى من بعض. اوه، شوفوا ما احلى هاي، شوفوا هاي، هاي شو؟ هاي ما بعرف، بس كتير حلوة. هلا last one. اوه، لسه في كمان وحدة. Wow. اوه. وكمان يجي معها slime activator و candies.